البطارية عندي تشيل كام فرخة؟ ناس كتير بتسأل نفس السؤال، إذا كان عنده بطارية مش عارف يحط فيها كام فرخة، بيسمع أرقام كتير، وحتى لو رايح يشتري بطارية مش عارف هو يحسبها إزاي، بيسمع يقول له خد البطارية دي هتشيل معاك 100 فرخة مرتاح. طبعا كلها حسبات غلط، بتتحسب الحسبة الصح بتاعتها بتتحسب على الوزن. طب انا برضو احسبها ازاي؟ هسهلها معاك خالص واديك مثال هيسهل، وهتعرف انت رايح تشتري البطاريه بتاعتك دي هتشيل كام فرخه، او لو عندك بطاريه تحط فيها كام فرخه عشان تبقى قاعد مرتاح، ما تبقاش حاسس ان في تكدس معاك، لان في ناس بتزود العدد خالص وتيجي في اخر الدوره تلاقي الدنيا معاها مش مظبوطه وبيحصل عندها نفق كتير. لازم أن تبقى فاهم ان كل متر مربع يشيل معايا 38 كيلو في الوزن النهائي. طيب برضو احسبها ازاي؟ عشان نسألها على الناس شويه هندي مثال خفيف. انا عندي بطاريه مثلا 5 متر في عرض 75 سم، اضرب ال 5 متر في 75 سم، وعلى حسب بقى عندك دورين عندك ثلاثه اضربها في عدد الادوار اللي عندك عشان توصل للمساحه الكليه بتاعت البطاريه عندي. عندك بطاريات كتير هتحسبها بنفس الشكل بالظبط. يبقى 75 اللي هو العرض يبقى 75 من 100 في ال 5 متر اللي هم الطول، هيطلع لك مساحه الدور، اضربه في عدد الادوار اللي عندك عشان تعرف المساحه الكليه بتاعت البطاريات عندي قد ايه. وتعمل ايه بعد كده؟ وهتروح ضربه في رقم 38 اللي احنا قلنا عليه في الاخر. طيب برضه هحط كام فرخه؟ ما انت كده عرفت خلاص معايا الوزن النهائي اللي انا ممكن اوصل له في الدوره قد ايه. بعد كده هتروح قسمه على الوزن النهائي اللي انت هتوصل له، هي دي بقى اللي بتفرق من واحد لواحد. انا كده هوصل للوزن النهائي في اخر الدوره، هوصل ليه لحد 2 كيلو، يبقى هقسمها على ال 2 كيلو. واحد تاني يقول لي لا ده انا هوصل لحد 2 ونص، يبقى اقسمها على ال 2 ونص، هتعرف العدد النهائي اللي انت تحط فيه قد ايه. ده افضل حساب انت ممكن تحسبه عشان بنسمع ارقام كتير. لو واحد رايح يشتري بطارية بيسمع من اللي هو، طبعا في ناس بتحسبها الحسبة الصح، بس في بعض الناس يقول لك خد البطارية دي هتشيل معاك مثلا 1000 فرخ، ويجي يروح لابس في الحيطة. في واحد تاني بيحسبها يعني كل واحد وليه حسبة، بس دي احسن حسبة انت ممكن تشتغل بيها، وده الحساب الصح، لان الوزن لازما يتحسب على المتر مربع. لكن اوعى تسمع كلام اي حد وتلاقي في اخر الدوره معاك نافق عالي، الفراخ مش واخده راحتها، مش واخد في الاكل والشرب، وتلاقي عندك الاوزان متفاوته. احسب الحسبه دي وان شاء الله توصل لافضل نتيجه باذن الله.